أب لعله هزو تقرأي أنصلالي زولو تنتان ممكاتن وشتاو عقمن معباين كل بزكالو كربا زقباء دكتور دبرتسيون قبر ميكائيل حبيرم منقستي إثيوبيا مراتات سلام نمعصاو نخوينات زقبرو زولو منقسقاس دو كبل دبلوماتيك محبرسب أمكتا كوينات إدو كأتو يقباء كبل قليتو مع خنزينا هورسيد ميريام تقرأي كلتا ممران كندياتا توليدا اتحاد بملحسي أشحاتا يطفون زبالة اتحاد بملحسي أشحاتي يطفو زبالن لما حملة 19 مونتن جيز بمخنيات سرحة تسجنا استبلاشوا مسمرات أبستفر لي ختماتات إثيوبيا أقلقلت حيل إلكتريك تقاريص وخمزو علتا قليت له نبدي سبب بقلتو في بفلي بررات تسوي ما وتدرا أخي بازغني لعلوت مراح تعطوا حراقورا عفر لمي أخي بأم زازيمهم صباحنا بعفر كبقسو مخانم فلفلاتي قلتهم أب مودعتا زينانا سراوي السودان أب سمين كردفان توساق عوتي مزقبالو زي تخبر سلامتانا أب بيزلخم متمنينا كبرات تختاتل تعلتا ومربنا زيناتا تزعلت برست زينا فلمنا نبزر زرام كناس قراكم أب لعله هزب تقرأي انصلالي زولو تنتان ممكات وشتاو عقمن معباي كله بزكالو خربارب كم زقباء دكتور دبرتسيون قبر ميكائيل صوي عملو دكتور دبرتسيون كم زقالت وأبي أحمد زمرحو جنسايدا وسرعة بلتقنا كاب كوينات وصاق كلام مراز كم زيبولو هزب تقرأي نمصنات يسرح كم زولون يحبرو هزب منقستن تقرأي كاب تنتان مدحن بزلاق هلواتن دحنوتن نمرققات بقزي اللي منفس كمكت كم زقباء ونقاليزم وشتاو عقمن معباي عرسا مركوسا مسارة بمقار من ربراب كم زقباء ونحبيرهم جنسايدا وسرعة بلتقنا نممكات عرسا مركوسا نمعباي هلواتن دحنات تقرأي نمرققاتن مناسي أمينهم كسلفو كسرح كم زقباء ونقالسو أبالات بيت مخرب وقرم بسلاحتاو من قدس أنزل لهزو تقرأي نمو حسن حدنات نمتنخارن جنسايدا وسرعة بلتقنا نممكاتن أبقونا عقمتات مخاتا مسلاف كم زقباء يقالسو قلنا اتمخاتا وشتاو عقمن معباين محبرة إيكونوميا وتقامات مفتحن بزتواددن بزتودبن أقباب كسرح دما التحساسيبهم منقستي إثيوبيا مراتات سلام بمعصاون خوينات زقبرو زولو منقسقاس دو كبل دبلوماتيك محبرسب أمكتا كوينات إدو كأتو يقباء كبل قليسو مع خنزينا هورسيد ميديام مع خنزينا هورسيد ميديا أبزغنا بتقاوم تودوات بوليتيكا إثيوبيا منقست أبي أحمد الزهاقر حدش كوينات نملعال زقبرو زولو منقسقاس بمخنا نيوطون زولو مقلت مبقاس بمقار أبزو زعو صحف زولع خوينات حدقنيا زباو قوانس كفتر زخلين ببال يتنقق تنتنتي دحنتن قداز التعلم أب تقرأي حويسو أب سمينا وكفال إثيوبيا بمنقست تاجر زت إجاء زلو كيناتن زيرقون تلواتن بوليتيكا خونتات قرن أفريقيا نابكال معرف قونس زأتو أب سودان كون سوماليا زلو زيرقو كونتات كقادر كم زخلي قلتهم هلاهم يتكس مع خنزينا هورسيد تقاومت بوليتيكا ودبات إثيوبيا يبل مع خنزينا هورسيد أبي أحمد أبزها قري خطولو زلو بوليسيو كينات زبارع من قدم مخانو تفتصم نسم مع سلام بريتري أب حدقا بمقتاو بوليتيكا إثيوبيا أو وطركا أتو غير والليلو يقلس مع خنزينا ميريام نتقرأي كاب بوليتيكا ومنقصاص ما أخلاي منقست زقلة أكايدا منقست أبي أحمد نمرققاز كيد السلام عزيز قد نزعرتات زحلال لخ مخانو ونيم مالخت هب تقرأي كاب مربطهم مستمزابلو نام مربطهم زي مملاس كرم خوينات زينابورو قزاتهم محدراتات زي مملاس كم زلو يقصلو بمهلاو مزم زي تفتحو أكال اتسمم معنا زخونو قدات معلب كرخو كم زقباء نتقاوم تودوات بوليتيكا إثيوبيا بمتقاس يقلص من تزيب الاتماع خنزينا تك محبرسو بوليتيكا وزي مردات نابكينات انت يمرحو بمنقد زربن سلامة ومارسات كفتعو تعرم كحيلو كم زقباء حبير اللهم تقرأي كلتا ممران كندياتا توليدا اتحاد بملحسو أشحاتي أيطفون زبالة اتحاد بملحسي أشحاتي يطفو زبالن اتحاد ممر كندياتا خلو مشتر قالسيز بتقرأي نمشتر بطوطو حليفون زي مهم ملحسي أشحات فرنبر أشحاتي تطفنيلو ملحسو زغورز مسوات النزخفلة أب تاريخ تقرأي تاريخ دا تخل عزنبر تاريخو بدو مزحف وليدا اتخلق بروفيسور كنديا قبر هيوت مشتر قالسيز بتقرأي مشتر بطوطو نحليفو زهابات راح زيكونا أبقوني جفتي أبقوني جنوسايدرات تقرأي تسلفو بملحسي أشحاتي يطفويلو أواجه داقماي جنوسايد أبهزو زغوس زوليو أب تاريخ تقرأي تاريخو بدو مزحفن تاريخو بتسلم كلام صحافة تاريخ نداو أصو زنبرن كلتا وليدا لا تقرأي
لومي حملة 19 جز بمخنيات سرحة ጽገና ዝተበላሸው መስመራት ኣብ ዝተፈላለዩ ከተማታት ኢትዮጵያ ኣገልግሎት ሓይሊ ኤሌክትሪክ ተቋሪጹ ከም ዝውዕል ተገሊጹ ኣሎ። ብመሰረት እዚ ኣብ ከተማ መቐለ ኣብ ከባቢታት ኤስኦኤስ ቀበሌ 14 15 16 17 ኣይናለምን ካብ ንጎሆ ሰዓት 2 ክሳብ ሰዓት 10 ተቋሪጹ ከም ዝውዕል ተሓቢሩ ኣሎ። ኣብ ከባቢታት ካምፓስ ቬተርነሪ ኤልሻዳይ ሸፋት ዳግያን ገደብ ገረብን ሰገንን ድማ ካብ ንጎሆ ሰዓት 2 ፈርኣን ክሳብ ሰዓት 11 እቲ ኣገልግሎት ተቋሪጹ ከም ዝውዕል ግልጋሎት ሓይሊ ኤሌክትሪክ ኢትዮጵያ ኣፍሊጡ ኣሎ። ከምኡውን ኣብ ካልኦት ዘይተነፀራ ከተማታት ብተመሳሳሊ ከም ዝጠፍእ እቲ ቢሮ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ኣፍሊጡ። እቲ ስራሕቲ ጽገና ተወዲኡ ኣብቲ ዝተቐሰ ሰዓት ናብ ስሩዕ ግልጋሎት ክሳብ ዝምለስ ሕብረተሰብ ብትዕግስቲ ክጽበ እውን ፃውዒት ኣቕሪቦሎም። ናብ ኣዲስ ኣበባ ብቕልጡፍ ብፍሉይ በረራ ተፀዊዖም ኣብ ወታደራዊ ኣኼባ ዝቐነዩ ላዕለዎት መራሕቲ ዕጡቕ ሓራ ጎራ ዓፋር ሎማ ኣኼባኦም ዛዚሞም ጽባሕ ናብ ዓፋር ክብገሱ ምዃኖም ፍልፍላት ይገልጹ ኣለዉ። እቶም ዕጡቓት ናብ ሰራዊት ብልጽግና ብዕለ ክጽምበሩ ምዃኖምን ኦርኔል ናይቶም ዕጡቓት ብቋንቋ ኣምሓርኛ ከም ዝተመልአን ተሓቢሩ ኣሎ። ማዕረ ኩሎም መራሕቲ ታሕተዎት ዕጡቓት ግን ባዶ ከም ዝገደፉ ኣብቲ ዶኩመንት ይርአ። ሎሚ ኣኼባኦም ዝዛዘሙ ኩሎም ኣባላት መሪሕነት ጽባሕ ንግሆ ናብ ዓፋር በረራ ከም ዝገብሩ ተፈሊጡ። ብልጽግና ኣብ ቀረባ ግዜ ክጅምሮ እየ ኣብ ዝበሎ ወራር ዕጡቓት ዓፋር ናብ ሰራዊት ክጽምበሮም ስምምዕ ከም ዘሎ ካብቶም ተሳተፍቲ ኣመራርሓ ዝተረኸበ ሓበሬታ የመላኽት። ኣብ ዓፋር ዘለዉ ታሕተዎት ኣባላት እቲ ዕጡቕ ትማሊ ኣማሲኡ ዝሓበሬታ ከም ዝበፅሖም ይዝረብ። ህዝቢ መንግስትን ትግራይ ብተደጋጋሚ ብዝገብሮ ፃውዒትን ለበዋን ብርክት ዝበሉ ዕጡቓት ነዚ ኩነታት ብምግንዛብ ናብ ትግራይ ይኣትዉ ከም ዘለዉ ይፍለጥ። ሕዚ እውን ዝተረፉ ዕጡቓት መሳርሕቲ ጆኖሳይደር መንግስቲ ኦህዴድ ከይኾኑ ናብ ዓዶም ቀልጢፎም ክኣትዉ ካብ ትግራይ ዝስማዕ ተደጋጋሚ ፃውዒት ከም ዘሎ እዩ። ኣብ መወዳእታ ዜናና ሰራዊት ሱዳን ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን ተወሳኺ ዓወት ኣመዝጊቡ ኣሎ። ወታደራዊ ምንጭታት ከም ዝሕብርዎ ሰራዊት ሱዳን እታ ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን እትርከብ ሲያላ ብምሉእ ኣብ ትሕቲ ቁፅጥሩ ኣትዩ ኣሎ። ብተወሳኺ ድማ ኣብ ኣንፈት ባራ ከተማ ሰፊሕ ናይ ምፅራይን ፀጥታ ምርግጋፅን ወፍርታት የካይድ ከም ዘሎ ተሓቢሩ። እዚ ምንቅስቓስ ኣካል ናይቲ ኣብ ሱዳን ቅፂሉ ዘሎ ውግእን ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን ዝካየድ ዘሎ ወታደራዊ ስርሒታት ምዃኑ እቶም ወታደራዊ ምንጭታት ይሕብሩ። ባርከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብዚ ከንቢትና ሰሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኸ ትግራይ